بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد كبرات أحواتين حتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنهم بقار أقداسي نتبتات مسنا رمضان زتتحازي نسمع ويدمان نرئي لنا إذي إن تقصد لنا كمتي أبتزحالفه دي جمرنايو مدهانيت ببعينتو أبزقوانا متئزولو أمو مستي رب سبحانه وتعالى نتسيام حدود غير اللزلو كاب زبلعن كاب زستين كاب تطاور ركبن كوم دمان قوالن استيتي كاب الحيد والنفاس صقياتن كحرسنا يدمن زلوا ازي نسيام كم زبالا شو فلوطي مالتيو انت خونا جن اذا حدش نغرات مصي زلو بحكمنا زمصه اب حمام زلو سباس تقملو يفطر دو ايفطر زبل نزي علماء ذهبولو تنتاني نوعينا نرئي زلنا مالتيو نايلو مدماني بزعبا قطرة العين اب عيني وي بعين دو سد مدهانيت نسيام كا يبلاشدو اي بلاشون نطبيني عيني انت دا تتقيمكا اب قطري طعمون من الباس اب غورورو خانت دا استمقير كايوس نسيام كاينك دو عينك زبل اب علماء كل تريتلو مالتيو نسو دماني بزعبا اتي كحلي متقاماي تقامال كادو اي تقامن زبولو قدامو زنبورو علماء بو تمركيسوم كل تريتلو مالتيو قداماي انه لا يفطر دبليو بعين توسدو مدهانيت نطب زخونه اخي يخون نطبتات ازين نسيام كاينك انو سيام كا صحيح يبلو مالتيوم وهو مذهب الحنفيه والشافعيه احناف كم دمان الشافعيه كم يبلو مالتيوم ويستدلون بانه لا منفذ بين العين والجوف عينن كبدن ركب يبلون بعين خاغيرو ناب كبد خخبت صحي كلين يبلو مالتيو واذا كان كذلك فانه لا يفطر انت دام عينن ناب كبد ركب زي يبلو خوين دماني نتسيام كا زنخو يلن مخنياتو كاب زبلعن كاب ستني خا تخلكل كا زلخا ازي مدهاني تاب عين خا تنطبو زلخا دماني ناب كبد خبت صحي كلين يبلو قال النووي امام النووي رحمه الله عليه انتايبل لان العين ليست بجوف عيني حدا عميق نجر ايكونن زوهل نجر ويدماني كم كبدي يخن بلا عين خلينا ولا منفذ منها الى الحلق ناب غورورون دبتصحبولون كابتم احناف سرخسي تبهالون مبسوط تبهال عبي كتاب اللوني احناف انتايبل والاكتحال لا يضر الصائم انت دا صواماي عينو تخحيلو نصوم عينك انيو ايغود اني وان وجد طعمه في حلقه ولا كوب غرورو طعم انت رخبيبل سلازي دماني كابزي تبغيسوب علماء نزي بعين خازو سد مدهانيت نسيامكا ايغود اني يبلو مالتيوم اتي حديث انه امره بالاثم عند النوم كدق اسكلخا اثم تتقميخا ليتقيه الصائم دبل حديث صحيح يكونن مالتيو مو صحيح كابزي كونزي عين دماني ناب كبد خبصح سلازي كل بعين خادو سد ويني عين نطبي اب قطر ني رمضان تتقملو نسيامكا اي بلاشوني يبلو مالتيوم طيب كالي دماني علماء تقصوم كبزعبا زمدهاني تازي قالو انتي عينت مدهانيتو الاقراص التي توضع تحت اللسان اب تحتي ملحس زوسد مدهاني تالو اذا مدهانيت دكاتران تايبلوخا بفلاني لب حمام زلومم اب تحت ملحسكا اقمط ابلوخا تصنحب تحت ملحسكا كي تفلطك بخلا تحقق مالتيو اذا خ يفطر دو ايفطرن زبل حتو مستحاتتو هو اذا مدهانيت زي اب ملحسكو ولا انت تقمطه ندم ويدماني نتوم هندبتني حمام ناي لب زلوم نعوم زوهابيزي اذا دماني اب تحت ملحس ولا انت نبركايو قلطيفو زحققن ولا حنتي تحستو زيبلون يبلو مالتيوم كومو سلازخونه حكمها هي جائزه فقد يبلو لانه لا يدخل منها شيء الى الجوف ناب كبد دبصح نجر يبلون بقطتا مسراور اب تحت ملحس كما سقمطكايو بقطتا نابتنا يلبي نعوز خون مدهاني دامبر ناب كبد دبصح يكونن
بل تمس في الفم أما الحسكا جينا كله حسب كي تصلحه زحقق يمالتيو وعلى هذا فليست مفطرة سلازم باري مفطرة يكونن نسيامك أينك إنيو يبلو مالتيوم كالي وين علماء زتقصو حدا نحكمنا مسارحي أب كبد خازات والو منذار بلو مرأي مالتيو إذا منذار زنتايو نويح كم جمد عين الدمسل سلكيو ركيق زخانه ويدمان فخوش زباليو بملحس جيرو بقرورو جيرو ناب كبدي بتصح مالتيو فائدة ويتتقمي إذا حكايم دقتو زي منذار زي مسألة زنتايو أنه يصور في المعدة من قرحة دخون يكون رخص تدعى له خوينو أب كبدي نسام ساعتوت تسئل مالتيو سئلات توصي انتاي كم زلو كبدي تريوم مالتيو ويدمان دخون يكون أب كبدي حد حماق نجر تدعى له خوينو نعاك سحبوان تدعى دليوم نزي سلك زبلنايو نابوش تقبدي زقتو وإيو أمو إزي انتايو نسيامكا انتدعى آتيو سلك زي مو سئلو انتدعى دوت خوينوس يفتر دو يفترن يبلو مالتيوم والعلماء السابقون تكلموا على مثل هذا نزيد مثل تم قداموت جينا زي حكمنا زي خيبة حقولو نزيد مثل للتزاربو قالو مالتي انتايو حدثب انت دعا عنق ان مثالي اب كبدو آتيا اب رمضان امو دماني انت دعا وزياسي انتاي حكم إلوم تزاربو ملوني رم مالتيوم حجي لك عكومو دماني يخونا لو مست تزاربولون إذا حجي ترخيبو زولون حدي إمساسلا لو مالتيو جمهور أهل العلم دبوزحوا علماء انتايلهم أن هذا يفطر لهم إذا قد دايزي يفطر لهم مخنياتنا بكبد دعاتو نقر سلازوخاني فكل ما يصل إلى الجوف يفطر كلنا بكبد دبتسح نقر يفطر سلازي زحاتين زي أتعاتو دلا آتيا سئلة توتس دلا أبكبد سلاز بتسحت تفطر يازو بالعلماء اللو إلا الحنفية انتايب لمالتهم اشترطوا حانتي كن مخونت انتدعا أقاطيما هو تفطر هذه أنت دادي قاطيما جناي تفطرني أيلهم أنت ينوس دمان آتيو أبو كفتي بالتخوينو هو يفطر لهم آتيو جن زوجت أنت أخوينو أيفطرنيو يبلو مالتهم سلزي بزير إتوني أحناف آتيا سئلة سلتوت الله أي تفطرني مالتيو ولكن يستثنى من ذلك مثل زجن تتحيزو كالرأي زلو قد قالو يبلو علماء انت رأزا تعتو دلا سلكي نابوش تخبد بتيحا تسئل دلا أبو زلكي نجر انت دعالو أخوينو تلخيا تعتو انت دعاخوينا أمو تزلكي دماني كم مقبي عينة انت دعاخوينو أب كبدأاتيو سي إلاخ توتخلا أبو تريفو كم مقبي زقلقل انت دعاخوينو ازي يفتريو يبلو مالتيوم انت دعا كم مقبي زي يقلقل كوينو جن زخونه يكون أب كبد ترف نجر زي بلو انت دعاخوينو جن ازي نتسيام أي بلاشونيو يبلو مالتيوم إذي نايلو معانت تحسنايو أبكالي تحستو كساب نرخب نستودعكم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد